أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واو تا سبب تا سبب تا را ألف مد سبب را همسة سير إي با سير بي والترائب واو نون سبب والنون كري سبب نا شين سيب شي طا كري سبب طا تا سير تي والناشطات واو نون سبب والنون كري سبب نا زا سير زي عين كري سبب عا تا سير تي والنازعات واو سين سبب والسين كري سبب سا با سير بي حا كري سبب حا تا سير تي والسابحات فا سين سبب فالسين ألف سبب سا با سير بي قاف كري سبب طا تا سير تي فالسابقات فلام سبب فل ميم بيش مو دال با سبب دب با سير بي را كري سبب را تا سير تي فالمدبرات تا با بيش توب لام سين سبب لس سين سبب س را ألف مد سبب را همسة سير إي را بيش رو تبل السرائر تبل السرائر فا سبب فا ميم ها سبب مه ها سير هي لام سير ليل كاف كري سبب كا فا سير في را يا سير ري نون سبب ن فمهل الكافرين فمهل الكافرين بالام سير بال خانون بيش خنون سبب ن سين لام سير سيل جيم سبب ج واو ألف سبب و را لام سير ديل كاف نون بيش كن نون سبب ن سين سير سي بالخنس الجوار الكنس بالخنس الجوار الكنس بالخنس الجوار الكنس همسة ها سين إيه
إيه دال زير دي نون صاد سبع نص صاد زير صي را ألف سبع وا طا لام سبع طل ميم سين بيش مس تا سبع تا قاف يا سير طي ميم سبع ما اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا نصي صراط اهدنا الصراط المستقيم